بالله عليكم، شوفوا برك وين ماشي الحال. الى وقتاه زعما؟ بالله عليكم، الى متى؟ Les stations هادو نتاع l'essence خلوهم 12 تاع الليل، 24 ساعة، وزيدوا ال stock شوية للشعب. خلاص، زيدوا stock للشعب. بدل station تعطوها semi واحد، اعطوها زوج سيميات. نحن الأزمة اللي ما بغاش تمشي، سبحان الله. علاه قلت ولاية حدودية؟ ما تليناش ولاية حدودية. راه عين قزام هي الولاية الحدودية، ما وليناش ولاية حدودية. عين قزام دوك هي الولاية الحدودية، باش المواطن العيد، نهار العيد يكملوا في la chaîne. راهي كارثة. شوفوا برك يرحم بابك، اقسم بالله العظيم الله كارثة، والله العظيم انها ما فهمناش. يا عمي تبون، يرحم بابكم، وصلوا لنا هذه الرسالة لعمي تبون. والله يا سيد الرئيس، قسم بالله الا الشعب راه يعاني. والله العظيم يا سيد الرئيس الشعب راه يعاني. كي نقول لك الشعب راه يعاني، الشعب راه يعاني. رمضان كامل الناس فوتوه la chaîne، رمضان complet فوتوه في la chaîne الناس، من بعد تزيد العيد كيف كيف. شوفوا برك، اني من قبيلة ماشي، la chaîne راهي عيا عيا عيا. والله غير بزاف صراحة، والله العظيم الا بزاف. كي الكمايم كي يا والشعب هذا السؤال المطروح، الشعب هذا من واش يسترزق؟ باين نسولكم سؤال، الشعب هذا من واش راه يسترزق؟ ما عندوش، الله غالب، واش راح يدير؟ جماعة اللي يقولوا لي الله غالب هذو quatre-quatre de l'essence ومنا، الله غالب، ناس كي ما لقات واش تخدم راهي الله غالب بالسيف عليها تخدم بيدون ولا زوج. والله العظيم لا يسر، اقسم بالله لا يسر، معاناة والله لا. ها كما راكم تشوفوا، والله لا يسر. ها دوك نروحوا نخرجوا، راهي شحال قريبة. صحيتوا، واش راكم؟ كيلومتر تلقاها فايته. راني من قبيلة راني نصور، مازال راني ماشي على رجليا باش نكملها، مازال. شوف ها، اقسم بالله لا بزاف. ها ياسر ياسر، اطول chaîne تشوفوا في العالم نتاع السيارات اللي يستناو l'essence في تامنراست جبل ادريان. يا ودي الله يحفظ البلاد هذه هي، بصح المواطن الله غالب راه يعاني صراحة. اقسم بالله العظيم الا المواطن راه يعاني. la chaîne من وين ينوض الصباح، 24 ساعة تحكها باش يعطوك 200 الف تاع l'essence. والو، موش هكا، موش هكا. لازم حلول جذرية. احنا موش كل مرة ترجع لينا الأزمة. قال إنسان فات في la chaîne، عمر مرة عمروا ليه bien، ما يزيدش يرجع إلى 48 ساعة ولا 3 أيام. Registre سهلة مهلة هذه. بان تكافحوا جماعة التهريب، ديروا registre بوليسي في كل محطة وراهي مريقلة. والله إلا بزاف، صدقونا إلا بزاف. يمرض لك واحد ما ياسر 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 ياسر، الله المستعان وخلاص. هادو الكمايم كيف كيف، الكمايم تاني يقولوا لنا راهم يديروا التهريب، ما يديروا التهريب ما والو. هادو الناس تخدم المقايضة وهذا الشيء باش يمشي ويشوف هنا وساكن. والله نقول لكم حاجة، السفر هذا قطعة من العذاب. شفتوا هادو الرجالة اللي راكم تشوفوا فيهم، والله العظيم اللي راهم يسوفروا وراهم يعاونوا، والله يكون في عونهم. دول الرجال الله غالب ما لقوش المصانع اياك وما لقوش الشركات باش يخدموا، الله غالب ما كانت خدمة، فهموا.